السلام عليكم. انا بالطريق رايح على سامر حتى نطلع انا وياه سويا نروح نجيب النتيجة. نتيجتي اليوم ما احكي لكم، نفسية تعبانة كلش ومرتبك، بس ان شاء الله ناجح. ووعد ناجح ولا راسب راح اصور لكم. هسه اوصل يم سامر ونتوكل وانتظروا ان شاء الله النتيجة. مصطفى. الذيب نجح، يعني الكابتن، وباركوا له باركوا بس له. اقول لك، قل لي حضرتك، انت ناجح دور اول ولا ثاني؟ ثاني. دور ثاني؟ انت جاي للجامعة دا تدرس، شلون تطلع دور ثاني؟ يعني والله انا استغرب من الطالب كابتن يطلع انت دور ثاني. بس والله انت العظيم. بس لحظة. يلا. انت تقيس امكانيتك على امكانيتي. لا طبعا ما اقيسها، ولا بس انت أقيس. اخوي، انا اريدك تقتدي بي. على راسي. زين، انت لازم تقرا. طبعا. لازم تقرا وتشد حيلك. طبعا انا الحمد لله والشكر بحياتي ما طالع دور ثاني وكلها تدري، صح؟ اي، هاي اول واحد شهد، واليوم هم نجحت الحمد لله ودور صار اول. 4 سنين ما طالع دور اول هو، خلاص. ايش لك؟ يعني اقصد ما طلع دور ثاني، اعتذر بدي انزل اتصال. فنصيحة لك ولكل الطلاب، شدوا حيلكم أخوي. اوه، بالمناسبة بهذا الفيديو انصح حمزه، اقول شد حيلك، ايه حميزه، شد حيلك حبيبي، وشوف الاسود هنا، مو هنا، هنا. هنا. هنا شلون طلعت دور اول. راح طلعنا دفرات من الاستعلامات، خلينا نسد الفيديو. ماشي. عشان نصحت الولد بالجامعة، قلت لهم اقروا، نجحوا دور اول، ايش قاموا يضحكون؟ ليش؟ اعرف، موضوع غريب كلش طبعا. ليش برايك؟ يعني محمد خطيب ذاك اليوم قبل الكلية، ذاك اليوم قبل ما يطبون داعش، هو مرحلة ثالثه. وهسه انا مرحلة. هسه يلا تخرج، يعني طبوا داعش هذا. تخرج. انا نجحت من الثالث. الكورس الاول ما الثالث. ها، الكورس الاول. الكورس الاول. المهم نجح يعني. يعني المهم نجحت. يعني طبوا داعش وتحررت الرمادي وتفلشت الكلية وبنوها. وتفلشت وبنوها، ومحمد بعده بالثالث، وجهالي سجلتهم بالروضه وتخرجوا، ومحمد بعده بالثالث، وهسه نجح، دا ينصح بجماعته اقروا زين، دير بالكم على مستقبلكم. بدي انصحهم، اقول لهم اقروا، نجحوا دور اول، اشو يضحكون، ما ادري شكو. مع العلم انا بحياتي ما طالع دور ثاني، وانا ما اكذب يدري سامر. السلام عليكم. السلام. شلونك؟ شنو شعورك اذا قلت لك انا نجحت؟ مستحيل. والله العظيم. والله ما اصدق. والله العظيم نجحت والله. سوي 5 سمجات. والله نجحت فيك والله. والله ما اصدق، مستحيل. والله بعد حتى لابس رجل اليوم جبت النتيجة وجهت. والله ابد. والله نجحت. 5 سنوات صار لك. والله نجحت بالقران. يا اخي ما اصدق، شوف النتيجه. دا احلف لك، دا اقول لك والله نجحت، بحيث من الفرحة حتى النتيجة ما استلمتها، قريت اسمي بالله محمد ناجح، الله، من الدور الاول. محمد ناجح ولا محمد سمير؟ عليكم السلام. يا عليكم. حبيبي. ها، تصدق ولا لا؟ ما هلا شوف النتيجة بعيني. ماكو مبروك؟ يا ابو، قلت لك اشوف النتيجة بعيني الله. يعني ماكو ثقة؟ ابد. عليكم السلام. شلونك حمودي؟ حياك الله. شنو شعورك اذا قلت لك انا نجحت؟ صدمة العمر. ليش؟ راح يخسروك القسم. ليش؟ ما تخرجت، نجحت يعني. تأبنهم. اي. داريهم. اي. تعطف عليهم. اي. تداوم اكثر من العميد بالكلية. ليش؟ ايش قد صار لك بهذه المرحلة؟ اول سنة لي. يعني مو 3 سنوات، 4 سنوات؟ لا، اكثر. سلومان، سلمان، عمك نجح. حمودي نجح، قول لهم hello. Hello.